على قلب وسيف. شردو شردو. حاليا متجهين من مدينة حاسك إلى مدينة صلالة، أمطار غزيرة جدا على منطقة حاسك مع سماع دوي البرق والرعد. دخول المنخفض في تمام الساعة 2:40 تقريبا. حاليا متجهين إلى صلالة مرورا بحدبين ومرباط ومناطق الشرق. نزارة الأمطار قوية جدا طبعا مثل ما تشوفون. نحاول ننقل لكم شيء بسيط عن هذا المنخفض.